بيبدأ ملخصنا بالشاولو، وهي بتقول لسو يكلم ويان، فبيقول لها انه رد على مامتها قبل كده وقالت له انهم معارضين علاقتهم، وان ويان متخانقة معاها بسببه، بس هو عمل عبيط عشان عايز ويان تبقى جنبه، فمش عارف يعمل ايه. وبتروح تاني يوم لابوها، بتلاقي ويه هناك، وامها اصلا بتبقى عايزة تجوزها له، فبتقوله طب اتكل انت بقى وما تجيش تاني. ومامتها بتقول لها إنه كان المفروض يوصلك ويطمن على أبوكي، بس هو فين دلوقتي؟ فبتقول لها إنه مشغول جدا، وبتخرج ترن عليه، بس الشاولو بتبقى خدته عشان يشوف باباه لأنه تعبان جدا وفي المستشفى، والتليفون بيقع منه في البيت، وهي بتوري أبوها البرنامج اللي عايزة تقدمه، فبيعجبه الفكرة جدا، وبيقول لها يلا بقى عشان أسمعه. وهي بتحاول ترن على صوت تاني بس مش بيرد طبعا، وعلى الرغم انه في المستشفى انقذوا باباه، بس هو بيبقى مش مطمن. فالشاولو بتكلم يان وبتقول لها لو ينفع تيجي عشان هو مش بياكل ولا بيشرب ولا راضي حتى يتكلم مع حد. فدي تدخل لابوها وبيقول لها لو في حاجة مهمة ارجعي، ومامتها بتقول لها طبعا، وبتقطمها بالكلام. فهي بتحضن باباها وبتمشي، ومرات ابوه بتطمنه ان ابوه هيبقى كويس ويقدر يروح يعتذر لويان. فبيقول لها اعتذر؟ هو انا ضحكت عليها وقلت لها ان ابوكي تعبان عشان ترجع؟ وبعدين انا عارف انهم شايفيني حمل تقيل على ويان. ويان بتبقى سامعه كلامه، فبتدخل تقوله ماما قالت لك انك حمل تقيل عليا امتى؟ وبعدين انا ابويا تعبان جدا وفي المستشفى وانا قاعده اخلي بالي منه، ورغم كده رجعت عشان عرفت انك تعبان، وانت مش بتفكر غير في نفسك وكرامتك قبل كل حاجه، ده انت حتى مش بترد عليا، انت ما بتحبش حد غير نفسك، وبتروح ماشية وسايباه. وهو بيروح وراها، بس الشاولو بتقوله عملية ابوك دلوقتي، تعالى وبعد ما تخلص انا هدورلك عليها. وهو يدخل يعمل العملية لانهم لاقيه متبرع، ومامة ويان بتلف تطمن على باباها بتلاقيه متلج، فبتنادي على الدكتور بسرعة، واللي بعد ما بيفحصه بيعلن وفاته. ويان بتبقى قاعدة لوحدها بتشرب ومتضايقة فوق السطح من اللي عمله سو، وبتفضل تشرب لحد ما بتنام. وطبعا مامتها بترن عليها مش بترد، وابو سو بيطلع من العمليات، فبيقول لشاولو تودي عند ويان، بس زميلتها في السكن اللي بتفتح له وبتقول له انها ما جاتش، فبيفضل مستنيها تحت السكن للصبح. وهي بتصحى بتلاقي مكالمات كتير قوي من مامتها، فبتتصل بيها ووي هو اللي بيرد وبيقول لها ان باباها مات. فدي بتاخد شنطتها وبتجري بسرعة على تحت، فبتلاقي سو في وشها واللي بيعتذر لها، فبتروح قايلاله ماما كانت صح ان مفيش دواء للندم، وبتقوله انها مش عايزة تشوفه في حياتها تاني، وبتروح ماشية وسايباه. بتروح بقى البيت، طبعا بيكونوا ودعوه ودفنوه، وهي ما حضرتش وداع ابوها، ومامتها كمان مش طايقاها، والتاني قاعد في المستشفى بيسمع التسجيل بتاعها وعمال يتأسف. وبيعدي كام يوم والأنسة شين بتطمن عليها، فويان بتقول لها إنها هتيجي تسجل أول حلقة من البرنامج لأن باباها كان متحمس جدا إنه يشوفه ومستنيه. وبتروح تسجل أول حلقة مع أصحابها، والناس بتتفاعل جدا مع الحلقة. وبعد الحلقة بتعتذر للأنسة شين لأنها لازم تفضل مع مامتها، وبتروح تودع زمايلها وبتشرب معاهم شوية قبل ما تسافر. وسو بيبقى قاعد بيعزف وزعلان جدا على ويان، فشاولو بتقوله روح لها وكلمها، بس هو بيبقى شايف انه كان السبب في انها ما تودعش باباها، وانه ملوش حق يكلمها لانها كمان قالت له انها مش عايزه تشوفه تاني. فشاولو بتروح تكلم ويان، فبتقول لها ان الموضوع منتهي بالنسبه لها. وبيروح سول الدكتور واللي بيقوله ان احتمال نجاح العمليه صغير جدا، وحتى لو نجحت فهو مش مضمون نسبه الرؤيه هتبقى قد ايه، فبيوافق يعملها لما بيلاقي متبرع. ووي بيقعد مع أصحابه يقول لهم إنه قرر يبقى موظف بمرتب ثابت عشان خاطر شيو، وطبعا بيبقى متضايق لأنه عايز يبقى عازف مش موظف، بس هو بيعمل كده عشان شيو قالت له إن مش هينفع نعتمد على الموسيقى كمصدر دخل، بس هي ما بتبقاش مقدرة إنه بيعمل كده عشان يكون معاها، وبتتخانق معاه. بنروح بقى لسو بعد ما بيعمل العملية وبيقعد يتكلم مع أبوه شوية، وبيقوله إنه هيرجع البيت وهيشيل مسؤولية الشركة. وأبوه بيسأله على ويان، فبيقوله إنها مش عايزاه، وبيقعد بقى يفتكر ذكرياتهم مع بعض. ولما بيروح بيشوف القميص اللي اشتريتهوله،
وبتبقى مامة ويان لسه متأثرة بموت جوزها، فويان بتدور على شغل جنبها بالليل عشان تبقى معاها الصبح، وفعلا بتلاقي مكان في محطة إذاعية عايزاها في نفس الوقت اللي هي فاضية فيه، وبتسمع البنات بيتكلموا في الشغل إن إيجين هيعتزل، وبيخلص ملخص ده. ولو عجبكم الملخص دوسوا لايك سبسكرايب وشاركوا في ملخص تاني. سلام.